اي من تسأل قلوبنا اليوم وتقول لقلوبنا شنو أسعد اللحظات، قلوبنا تجاوب تقول من نوصل الكربلاء، من أصل للعباس، من نقول لأبو فاضل ائذن لي أبا الفضل أن أزور الحسين، لأن أنت باب الحسين، أنت إذا ما أعطيتني الإذن أنا ما أقدر أروح لأبو عبد الله. يا باب الله، يا باب الحسين الذي منه يؤتى. بس مرات أنا وياك تدري من سوالفنا اللي نسويها ما عندنا وجه يم أبا الفضل. اي شوية خلنا نصارح، العباس أبو غيرة وإحنا مرات نغلط، العباس أبو الوفا وإحنا مرات نغلط. أنا شقول؟ أقول ساعة اللي تحس نفسك ما عندك وجه يم أبو فاضل، قل لأبو فاضل أقسم عليك بأم البنين تقبلني. عباس يحب أمه، يحبها. أبو فاضل قل لأبو فاضل أقسم عليك بأم البنين قبلني الليلة، قبلني يا أبا الفضل، لأن أم البنين عزيزة علي. إي نعم، العباس من نزل للميدان يقول للزينب، يقولها إذا شفتي أمي أم البنين قلها ابنك وفى ترى العهد، وفى الوعد ترى أدى اللي عليه، سلمي لي على أمي وقل لي لها العباس أدى كل اللي عليه. اي نعم، وتشوف أم البنين، اي من قالوا لها يا أم البنين أبو فاضل الطاج عمره، قعدت على القاع بعد ما قال. يقولون الرواة أم البنين من درة العباس انشتل حيلها انهد، بعد صحتها بعد أبد ما رجعت لها، وقضت عمرها تربي أولاد العباس، أولاده. اي نعم.